الرجاء كتمشي واحد العام دخلت بجوج فراقي هنا في الدار البيضاء، الا باقي تذكروها. شكون اللي وقف معاهم وجرى معاهم وصيفطهم لوجده وباش داروا؟ كان غادا تمشي الرجاء، ها وهو عبد الرزاق مكوار الله يرحمه، وجاب عبد الرحمن بن الحجوم ترينا بهم واحد الشهر. ها هما باقي نلعب على قيد الحياة، راه باقي على قيد الحياة. شوف الوداد تتعب، الوداد صيفطت زطات ماروكان، صيفط الرجاء بن فرشت الرجاء ديالنا ما طيح ال deuxième division. لا باقي تذكروها الناس ديال الرجاء، ها الا باقيين يتذكروها، خاصهم يتذكروا هذا التاريخ وهذا الشيء باش يعرفوا. انا هاد القضية السي مصطفى الناس بزاف ما عارفيناش شنو وقع انذاك بين رئيس فريق انذاك اللي هو مكوار الله يرحمه ورئيس فريق الرجاء، شنو وقع بالضبط؟ كانوا لا دايرين المحامين ديال الفرقة ديالهم ولي الناس ديال نقابة الاتحاد المغربي للشغل الفرقة ديالهم، كانوا مع اللاعبين هنا في stade d'honneur داخلين بجوج فراقي، قالوا حنا هادي، قالوا اخرى حنا ناط البلبلة فيها. اللي فك المشكل هو السي عبد الرزاق مكوار الله يرحمه، راه باقي يتذكروه الان، تيذكروه الناس ديال الرجاء اللي هما الشرفاء، كاين الناس الشرفاء اللي تذكروا هادشي. وانا من بكري تنعرف شي ناس في الرجاء طفيليين لا علاقة لهم بالرياضة، لا علاقة لهم بالرياضة، اشنا هما مريقيه الله يستر.